افضل باك يمين في الدوري المصري من وجهة نظري وكمان في افريقيا هو محمد الشيبي. محمد الشيبي بيعمل كل حاجه مع بيراميدز وقوه كبيره لنادي بيراميدز. هو محمد الشيبي بعرضياته باسيستاته اللي بيعملها باهدافه اللي بيجيبها وبيسدد من على ال 18 ومن بره ال 18، بيعمل كل حاجه في الملعب. لعيب انت تحب تتفرج عليه. وبالنسبه لي لو كان جه في سن صغير شويه كان هيفرق مع نادي بيراميدز وهيحقق انجازات اكبر من كده. لكن هو مع بيراميدز عامل اداء كويس قوي السنه دي. وبيراميدز لما بيفتقد محمد الشيبي في ماتشات الدوري بيراميدز بيفتقد قوه كبيره جدا في الشق الهجومي. تعالى كمان عشان ما ننساش بلاتيو توريه. بلات توريه لعيب ديفندر رقم 6، لعيب تحب انت تشوفه في الملعب، يمسك نص الملعب لوحده حرفيا. امبارح شفناه بيكمل في الجهة الهجومية وبيساند في الجهة الهجومية وبيصنع هدف كمان. فبلاد توريه لعيب تحب انت تشوفه في الملعب ولمسته في الملعب ممتعة من وجهة نظري. وبالنسبة لي بلاد توريه واليو دانج الاتنين دول افضل نص ملعب في الدوري المصري حاليا. فبيراميدز عنده لعيبة كويسة جدا واللعيبة فايقة السنة دي، لكن مش عايزين ان انت تقل من المنافس. عشان انا شفت امبارح كان في تقليل شوية من الجيش الرواندي، والجيش الرواندي كان ممكن يسجل هدف واثنين وثلاثة والدفاع ما كانش مركز. فكان المفروض بيراميدز ان هو داخل افريقيا يركز في الربط ما بين الدفاع والهجوم كويس قوي، والدفاع يكون مركز كويس قوي. عشان لولا الحظ امبارح كان الجيش الرواندي كان ممكن يرجع ويجيب هدف واثنين وثلاثة. فايا كان ان شاء الله بيراميدز هينافس على بطولة افريقيا السنة دي باللعيبة اللي موجودة مع بلاد توريه والشيبي وكمان احمد عاطف قطة اللي بيعمل مستويات كويسة جدا السنة دي. وعودة مصطفى فتحي هتفرق معاهم جدا السنة دي في افريقيا وفي الدوري. ان شاء الله كل التوفيق لبيراميدز ونشوفه في الدوري بشكل احسن وفي افريقيا وبياخد افريقيا مرة تانية.